السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي محبي فتي حسن وقناة فتي حسن، تبارك الله عليكم وليلة سعيدة. اليوم كيف ما شفتوا لي برونوستيك ديالنا كيفاش كانوا. داك لو دو هضرنا لكم عليه، قلنا لكم أودي بنادم يلوحو اللور يخسر عليه 12 درهم، وفعلا صدق داك لو دو هو اللي جا. بالنسبة لا سيليكسيون كانوا عندنا ديال 8، كانوا عندنا 4 فيها. بالنسبة للوجيسيال ديالنا عطانا جوج ديال لي نيميرو 11. دونك دائما احنا غاديين في لي نورم وغاديين في الاتجاه الصحيح. غادي ننتقلوا للكورسة ديال غدا ان شاء الله اللي غادا تكون في فانسن. وقبل ما نبداو التحليل ديالنا كنشكروا لي زابوني ديالنا والناس اللي كدير فينا الثقه، كما كنشكروا كذلك الناس اللي كتضاف عندنا جداد للقناه، وكنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم، ومرحبا بكم في القناة اللي هي منكم وإليكم، واللي كيتعتبر حسن فتي حسن واحد منكم فيها. بون غادي نمشيو اخوتي، غير ما تبخلوش عنا، الله يجازيكم بخير بلي لايك ولا ديفيزيون القناة باش يتعرفوا عليها الناس. واللي اول مره غادي يشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. بون غادي نمشيو اخوتي سمحوا لي. بالنسبه لا ديرنيير مينوت ديالنا عطينا اليوم الكات، وفعلا جا الكات. بالنسبه لا سيربريز اللي عطيناها معاه خدلتنا، مي سي با غراف، مي لا ديرنيير مينوت جات. بون غادي نمشيو الكورسه قلنا ديال الصباح ان شاء الله ديال لو 6 دو 2020 اللي غادا تكون في 25 غراند بيست 2700، يعني اون ديستانس اللي هي كلاسيك، واللي كنعرفو شكون هو الملك ديال هاد لا ديستانس هادي. بون غادي نبداو بلو نيميرو 1. هاد الكورسه اللي كتجمع غير لي جيمو، سيتادير غير النتوات، واللي هما مختارين من احسن النتوات اللي كاينين، يعني نخبه اللي هي مزيانه. وهاد الكورسه هادي راه ما غاداش تكون سهله، رغم ان فيها بعض الوجوه اللي هي معروفه. كتبان بحال شي شويه ملغومه، مي غادي نحاولوا ان شاء الله نديشيفريوها ونتمناو ما نخيبوش فيها. بون دونك غادي نمشيو لو نيميرو 1. هاد لا جيمون دو كلاس ريغوليير، ريغولي غير نص كدير لا ديستونس كتبلاصه فيها، مي اين كاتيجوري اللي هي ناقصه على هاد لا كاتيجوري اللي غادا تجري معاها اليوم. باش يكون في بالكم، لان مع طومه بنادم يرد منها البال، وغادي نديرو ليها بحال الجوج ديال اليوم، ما نفرطوش فيها، وغادي نلوحوها من مور الاكس. غادي نمشيو للنيميرو 2. هاد لا جيمو هادي ستون تري بون جيمو ريغوليير، ديما كدير فانسن، دائما كدير فانسن، وكدير هاد المسافة هادي، وديما كتجي. هاد لو دو هذا كيركب عليها بوبو اللي هو لونطرينور ديالها. المشكل اللي عندها اليوم هو انها سيريوزمون دو كاتيجوري، يعني حتى هي غادي تجري مع شي خيل
اللي شي عودات اللي مجهدين عليها، هي مزيانة مع عودات اللي يعني في المستوى ديالها، مي هادو واعرين عليها شوية. مي هذا ما يمنعش باش تكون في لاريفي بارمي لي 5. دونك اون فا لا غاردي، غادي نشدوها وغادي نلعبوها في لا سيليكسيون. دونك غادي نمشيو لو نيميرو 4. هاد العودة طري ريغوليير، دارت جوج ديال الكورسات في 2700 غروند بيست، وحدة دارت فيها 7 وحدة دارت فيها 5. ملي كتكون ديفيري دي 4 كتكون مزيانة وكتعجبها فانسن مع ماتيو ابريفار لو رونار. ردوا البال، تقدر دير لاريفي اتونسيون. مي حنايا ان شاء الله نقدروا نديروها بالنسبه للاخوان، نقدروا نديروها في لا سيربريز ديالنا، مي ردوا منها البال. غادي نمشيو ميزامي لي نيميرو 6. هاد لا جيمو ماشي ريغوليير، شكون واضحين، ماشي ريغوليير. فايته دارت 5 في هاد الكورسة، بحال هاد الكورسة هادي ب43 على 1، يعني بالكوط ديال 43 كنتوكر. لونطرينور ديالها في هاد الكورس هادي كونفيون، والجوكي اللي راكب معاها البيلوت كيتفاهم معاها، داك جيل راميني. تقدر دير سيربريز بوسيبل، تقدر هاد العودة هادي تخلق المفاجأة وتكون في لاريفي. غادي نمشيو ميزامي لو نيميرو 7. هاد الرقم 7 هذا اون جيمون عودة دو كلاس، فهاد الاخر ديالها ولات ريغوليير، مبقاتش كيما كانت في الاول ديالها، يعني تحسنات وكتعجبها فانسن. دابا كتعجبها فانسن مزيان، يعني دارت 2100، دارت 2700، دارت 2850 غروند بيست، يعني قاع المسافات كديرهم فانسن وكتعجبها فانسن. دونك ردوا من البال، هادي راه غادا تكون بارمي لي 5، غتقدر تكون عندنا، غتكون بارمي لي 5. غادي نمشيو اسيدي للرقم 8. النجمة هادي ستار، نجمة هاد الويت هادي طري سيريوس، طري ريغوليير، ديفيري دي بوستيريور كتكون تخي بيان، كدير كل المسافات، كتموت على فانسن. كنظن والله اعلم يفيز لا فيكتوار، كنظن هادي غادي تفيزي لاكان وتقدر تكاني. il n'a jamais déçu. هاد العودة هادي عودة معتبرة صراحة، هي هادي راه إلا ما جاتش هادي راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. غادي نمشيو ميزامي للرقم 9. هاد الرقم 9 هذا هو ني با ريغولي، عودة جيمو كي ني با ريغوليير. كانت مريضة، دوزات واحد المرضى ودابا رجعات اون بون فورم، دايرة هاد المسافة ديما كتجي فيها 5 4 12. كان كيركب عليها سيباستيان ديودوني، اليوم راكب عليها باري، ان بون بيلوت دو فانسن. اتونسيون، انا غادي نديرها في لا سيليكسيون ديالي،
اتونسيون هادي راه غادي تقدر تكون في لاريفي، ردوا منها البال حتى هي، ماشي بعيد تكون في لاريفي. ما عرفتش علاش مركب عليها، علاش مركبش عليها هاد المرة سيباستيان ديودوني، لأنه هو اللي كيركب عليها دائما، هو اللي كيجيبها، هو هذا. هاد المرة شتو راكب عليها باريي وجاية للكينتي. دونك اتونسيون، دابا يديرولنا القلب اللي دارولنا اليوم في الجوج. علاش حنا حطيناه في لاسير، هضرنا عليه وقلنا يدار من مور الاكس، لأن كان راكب عليه لوكنه، هو اللي كان غادي يركب عليه حتى لآخر لحظة، وقلبولنا الماتش وقلبولنا المارة وجابولها فيركروز ركب عليها. وانتم كتعرفوا داك فيركروز ولد الحرام دائما كيدير المفاجآت، وصدقوا البنا. هذا هو لو بروبليم، وهذا الشيء علاش انايا ما كنبغيش ندير الفيديو بكري. مي هذا هو المشكل، لان كيوقعوا مفاجآت. والاخوان دابا انا علاش درت هذا الفيديو هذا دابا، لان الاخوان كاين الاخوان اللي كيقول لك ودي حنا كنخدموا بالنهار ما كنلقاوش كنديروا، ما كنلقاوش كيفاش نفعلوا هذا وهذا. وهذا الشيء علاش انا درت هذا الفيديو دابا، باش يحاولوا الاخوان يشوفوه ويستافدوا منه. وربما حتى كانت شي حاجه تبدلت او تغيرت او كانت شي مفاجاه، انا غادي نقدر نديرها لكم على ديرنيير مينوت ان شاء الله، لان غدا غادي ضروري غندير لكم على ديرنيير مينوت كما العاده، واخا في دقيقه ولا دقيقه ونص، ولا كانت شي حاجه تغيرت ولا هذا نقدروا نزرعوها مع لا ديرنيير مينوت. بون، نمشيو ميزامي لنيميرو 10 رقم 10. هاد العشرة هادي عودة اللي هي طري سيريوز معقولة. ملي كتكون ديفيري دي كات سي دو 100%، يعني كتكون 100%. مع هاد البيلوت اللي معروف الرفاه، اللي كيتنافس دائما مع بازير على الكرافاج دور، على لو سيكلي دور. فايت دار بيها، فايت ضرب بيها وضرب بيها، فايت ضرب بيها هاد النيميرويت هذا دابا اللي هو كنقولو ستان ستار تري سيريوز. هاد العودة هادي اللي هي تري سيريوز ريغوليير اللي راكب عليها ديبوا. فايت هاد الديس هذا ضربها، دونك ما تستهنوش بها. انا راه غادي نديرها في لا سيليكسيون ديالي، ونقدر نعطيها دوزيام، نقدر نعطيها تروازيام. الوقت اللي غادي نقاد لا سيليكسيون هادي غادا تقدر تحط في دوزيام و تروازيام بلاص. غادي نمشيو اسيدي الرقم 11. هاد الرقم 11 هادي جيمو ديال لورونار، ديال لو سيكلي دور ديال بازير، ومن لا يعرف بازير. هاد العودة هادي راني با ريغوليير. المرة الأخرى كات باش توجد هاد الكورسة هادي. بون، دابا جيبها مسخوط الوالدين دي فيري دي كات. ملي كتجري مع لي مال مع الذكورة راه مكدير والو مرة. هاد الكورسة هادي عندها ستان اوبجيكتيف، يعني في السيبلة دايرها ودايرها حتى هو في السيبلة كيما قلتلكم ديفيري دي كات، وجاري غير مع العودات بحالها. دونك اتونسيون اتونسيون اتونسيون، راه الا ما كانات غتكون في لا كومبينيزون غانيونت. غادي نمشيو ميزامي الرقم 12. هاد لا جيمون حتى هي لي با ريغوليير. فايتة جات ضربت في 2700
في 16/12/2018 كانت دخلات ب52 على لاكود ديال 52 على واحد. والكورسات اللي دارت من بعد ما دارت فيهم والو، يعني هاد العودة هادي ديال لي سيربريز، وبالخصوص مع نيفار. اتونسيون ماشي تخلق لنا شي مفاجأة، وهادشي علاش انا غادي نحطها في الخانة ديال لي سيربريز ما غنفرطش فيها. غادي ننقزو ديريكتومون ميزامي نيميرو 15. هاد لاجيمو راه حتى هي نص نص، كدير المونطي كدير لاطلي، وكتجي فيهم بجوج بعض المرات، واغلبيه كتفاهم مع البيلوت ديالها مونكلان. فايتا دارت بروميير في هاد المسافة في لاطلي لو 31/8 2019 كانت دير فريدي كات. اتونسيون تو او غيان، تو او غيان، غادا تلعب الكل يا إما ويا إما. وإلا مشات تخلقات المفاجأة ويعني ودارت داكشي اللي كيدار دائما معاها في بعض الأحيان، اتونسيون تقدر تكاني. بون لي زامي، سالينا التحليل ديالنا المتواضع. غادي نمشيو دابا لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. قبل ما ندوزو ليها، شوف هنايا عاوتاني اللي هضرنا عليه هو اللوجيسيال ديالنا. البارح عطانا 13 وعطانا 11، عطانا 2 نيميرو، والبارح عطانا 3 البارح، والمرة الأخرى عطانا 3 اللي قبل منها. بون غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا خوتي، اللي غادا تكون ان شاء الله كالآتي: 8 11 10 7 2 9 15 6. جو ريبيت، نعاود: 8 11 10 7 2 9 15 et 6. نعاودو: 8 11 10 7 2 9 15 6. غنمشيو لي سيربريز ديالنا، هانتوما كتشوفوهم: 1 4 12 1 4 12. اللي كيدير لاباز ديال 4 اكس ميخسر والو، كيف ما خسر القدام يلوح اللور. بون غادي ندوزو ان شاء الله اللوجيسيال ديالنا. شنو عطينا غدا ان شاء الله؟ قبل ما نشوفو شنو عطينا ان شاء الله، كالعادة لي لايك اخوتي، الله يجازيكم بخير. لي لايك شجعونا كما نتهلاو فيكم وكنبحثو ونجتهدوا. حتى نتوما خصكم تهلاو فينا وتشجعونا، وراه هاد التشجيع اللي كتشجعونا راه ماشي، راه بالعكس، راه كيزيد يتقل لنا الكاهل ديالنا، راه مسؤولية وهي تكليف ماشي تشريف. بون الي خوتي ندوزو اللوجيسيال ديالنا. شنو عطينا اليوم؟ عطينا 8 7 2 1. عطينا 1 2 7 et 8 8 7 2 et 1. 8 7 2 1. الي لي زامي لي لايك، الله يجازيكم بخير. لي لايك وديروا لا ديفيزيون القناه ديالنا مع لي زامي ديالكم. اللي اول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. والى اللقاء ان شاء الله غدا قبل الكورسه لا ديرنيير مينيت ان شاء الله، وشي عود اخر معها، او الا كان شي جديد في الكورسه. الي
ليلة سعيدة للناس اللي باقيين فايقين، اي بون نوي للناس اللي باغيين ينعسو، وتبارك الله عليكم، والله يوفقنا ويوفقكم للخير والله يجيبها سمينة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.